كما وعدناكم تلاميذ المستوى الرابع اللي عندهم لو مانيوال ديال مون ليفر دو فرونسي السنه الرابعه ابتدائي. انا غادي نقدموا هذا النهار واحد الدرس اللي هو سلسله من الدروس اللي بديناها مؤخرا الوحده الثالثه والوحده الرابعه اللي كتعلق في لا غرامير يعني لا غرامير باش نعرفوا الكلمات ونعرفوا لو جونغ اي لو نومبر اكزاكتومون. الان غادي نشوفوا درس اخر. غادي تاخذوا معايا الصفحه 128 128. غادي ناخذوا لو كارو روز نقراو لي دو فراز اللي كاينين فيه. بيان. La première phrase, les agriculteurs utilisent des trailleuses. Voilà. Les agriculteurs utilisent des trailleuses. Voilà donc. C'est une phrase, voilà, sujet, verbe, complément. La deuxième phrase, on va la voir. Les agriculteurs modernes utilisent des trailleuses électriques et rapides. Les agriculteurs modernes utilise des trailleuses électriques et rapides. On va voir les deux phrases. شنو هما الفرق اللي بيناتهم. La première phrase, à votre avis, il y a la différence بينها وبين la deuxième phrase. Phrase 1, phrase 2. La phrase 1, c'est une phrase courte, mais il nous donne une information. كتعطينا واحد المعلومات تقريبا بحال الاخرى. كاين غير واحد الفرق ديال ان هاد لا فراز الملاحظه اللي غنلقاو انها فيها بزاف ديال لي ديتاي. شنو هي كنشرح بزاف. Les agriculteurs utilisent des trailleuses. يستعملوا الفلاحون يعني واحد الماكينه ديال الحلب الابقار. راه شفنا في لو ديرني تيكست ديال لي فاش ليتيير. وكاينه لا دوزيام فراز ديال les agriculteurs modernes utilisent des trailleuses électriques et rapides. هنا غادي نشوفوا لي كيسيون اللي كاينين. Après la lecture, je donne le plus d'informations. Qui donne plutôt le plus d'informations. Est-ce la première phrase ou la deuxième? Effectivement, ça sera la deuxième. Il y a bzaf ديال les informations. Il y a les agriculteurs, là هما بحال modernes utilisent هو le verbe des trailleuses électriques et rapides. شنو غنقلبوا دابا على les mots اللي هما زايدين في كل phrase. J'entoure les mots qui donnent des précisions. Les mots اللي كيعطيونا des précisions في هاد لا فراز قلبوا عليهم يعني اللي ما كاينينش في الاولى بويسك هي لا بلو كورت. غادي نشوفوا ها لو مو كاين يعني هذا ما معنيش ولكن عندنا ان مو ايسي. موديرن utilise des trailleuses هادي كاينين. الكتريك هادي ما كايناش وحتى هادي. انا غادي ندوزو لا ناتور ديال هاد لي مو. شنو كاين المو بريسيزتيل. شنو كل واحد كيبريسيزي شي حاجه. لي زاغريكولتور كي دايرين هاد لي زاغريكولتور. واش دي زاغريكولتور اللي هما نقولوا دي سامبل اغريكولتور ولا مودرن. لو مو مودرن ايسي كيعطينا لي زاغريكولتور العصريون مودرن utilise des trailleuses électriques كي دايرين لي ترايوز. هي كتخدم بالضوء اي رابيد وسريعه كتوفر الوقت وكتوفر الانتاجيه. دونك هادو جمله عطاونا فيها لي ديتاي. الان غادي نشوفوا لشاك مو. مودرن
مع اغريكولتور. شنو هو الملاحظ في هذا؟ سي ان نون، هذا سي ان نون كي داير. واش فيمينان؟ نو. واش ماسكولين؟ فري ماسكولين. واش ان نون سانغوليي ولا بلوريال؟ نو بلوريال، دليل انه فيه اس ديال لو بلوريال شفناها. موديرن، نلاحظوا هاد موديرن شنو غيكون فيها؟ موديرن فيها حتى هي اس، دونك سي ان مو ديال لو بلوريال حتى هو. ندوزو نفس الشيء بالنسبه لهذا، يتخايوز حتى هي بلوريال، ان نون فيمينان بلوريال. الكتريك حتى هي ان مو اللي هو بلوريال اي فيمينان. رابيد لو ميم كا، حيت هذا ديما كنقولوا عليها سي انها كتفيد اون كونجونكسيون دو كورديناسيون، كتفيد العطف بحال الواو في اللغه العربيه. انا غادي نلاحظوا اذا قارنا راه غنلقاو واحد الفرق، واحد المقارنه حتى في العربيه. واش يمكن لي نقول ضرب رايت الاطفال الجيدات، نقول رايت الاطفال الجيدون. دونك هذاك لو نو هو الوظيفه ديالو في العربيه